سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم خبز التورتيلا ولا خبز الطاكوس اللي كنتو طلبتوه مني. هنا في جفنه حطيت 5 كيسان تاع فرينه، بعد ما غربلتها زدت عليها مغرفه تاع خل، 3 مغارف تاع الزيت، مغرفه صغيرة تاع خميره الحلويات، ولايمتها بالحليب. هنايا بعد ما لايمت العجينة تاعي حطيتها في ال plan de travail ودلكتها مده 5 دقائق. رشيت ال plan de travail تاعي ب la farine وبديت نحط des boulettes صغار. هنا نديروهم صغار كما راكم تشوفوا، قرصتهم صغار، غطيتهم وخليتهم يرتاحوا مده ربع ساعة. بعد ما جازت ربع ساعة رشيت la farine وبديت نحل في الخبيزات تاوعي. هنا السر تاعها باش ما تلصق لكمش لازم تبقاو ترشوا غير في la farine. وهيك الخبزة درتها رقيقه كما راكم تشوفوا. حطيت الطاجين تاعي يسخن، بعد ما سخن غير يبداو يديروا النبولات من فوق تقلبوها، والخبز تاعي راه واجد. ما تخلوهش يحمر. كنت موجده un sachet، بديت نحط لداخل الخبيزات تاوعي.